زين، اذا نرجع، شنو هي ال hydroxyl containing compound؟ ال hydroxyl containing compound ممكن تكون الهيدروكسيل group بشكل كحول، ممكن ال hydroxyl group تكون بشكل فينول، وممكن انه ال hydroxyl group تكون within carboxylic acid. راح نجي ناخذ اول شيء من تكون ال hydroxyl group من ضمن عندنا الكحول. زين، احنا بالنسبة عندنا للكحولات، لو تذكر من اول محاضرة قلنا انه احد المشاكل اللي تصادفنا عندنا عندي جاي. قلنا احد ال EI mass انه بعض الاحيان ال molecular ion peak يكون عندك not clear، وبدل شيء يطلع عندك M minus 1. قلنا ال M minus 1 هاي وين تظهر عندنا اكثر شيء؟ في حالة الكحولات. اذا هسه بالكحولات شنو موجود عندي؟ منو هي ال most appearance peak؟ هي راح تكون عندك due to M minus 1، هذه بال primary، بال secondary، بال tertiary. زين، اشكرك. عندنا بالنسبة عندنا للكحولات، احنا ايش كم نوع كحول موجود عندي؟ موجود عندي كحولات من تكون عندك primary كحول، من يكون عندي secondary كحول، ومن يكون عندي دكتورة. نعم. العفو، بس اخضر ترى ما يبين. Okay. طبعا كلام يا بنات، بلا كلام. اذا راح يكون عندنا primary كحول، يكون عندنا secondary كحول، ويكون عندنا tertiary الكحول. Primary الكحول، secondary الكحول، شلون نجي نميز بيناتهم؟ لاحظ بال primary، هذا primary كحول، هذا عندنا secondary كحول، وهذا عندنا tertiary كحول. لاحظ في حالة ال primary عندي هنا، يعني هذه R group، عندي هنا H. في حالة ال secondary عندي H، يعني الكربون اللي تتصل بال OH ايش تحتوي لك؟ على هيدروجين. في حالة ممكن يكون عندك طبعا اثنين بال primary. في حالة ال secondary ايضا ايش راح تحتوي لك هنا؟ على هيدروجين. في حالة ال tertiary، الكربون اللي تحتوي لك على ال OH، كربون OH، ماكو عندنا هيدروجين. إذا by mass we can differentiate between tertiary alcohol from that of primary and secondary. كل ال primary وال secondary ينطوني peak M minus 1 due to losing proton of COH. بس ال primary وال secondary؟ بس ال primary وال secondary، بس لا يصير عندك confuse. احنا ايش عندنا؟ عندنا ال primary الكحول و secondary الكحول و tertiary الكحول، كلهم يعطوني M minus 1، كلهم يعطوك M minus 1، لكن منو اللي يعطيك M minus 1 due to losing of hydrogen that bonded to carbon OH؟ فقط ال secondary وال tertiary. لكنه هل يعني انه، قصدي ال primary وال secondary، هل يعني انه ال tertiary ما يعطيك M minus 1؟ لا، يعطيني M minus 1 but not due to lose the proton that bonding to carbon hydroxyl atom. زين، نجي هنا، شنو هو نوع ال base peak اللي يطلع عندي في حالة الكحولات؟ ال base peak اللي يطلع عندنا في حالة الكحولات اسميه oxonium ion. اذا ال base peak اللي يطلع عندي في حالة الكحولات شو نسميه؟ الطالبات اللي ناسين القمر حلهم خلي ذكور، نسميه عندنا ال oxonium ion. شلون ينتج عندي ال oxonium ion؟ Oxonium ion ينتج عندي due to alpha cleavage. اذا نرجع مرة ثانية، اني عندي هذا كحول، اريد اطلع من عنده ال base peak. ال base peak شلون يطلع عندي؟ Due to alpha cleavage. زين، alpha cleavage احنا متعلمين دائما من نقول alpha cleavage معناها ال alpha carbon ما تبقى، مو دائما متعلمين هيجي؟ لكن من نقول alpha beta cleavage، ال alpha carbon تبقى. في حاله الكحولات، مثل ما تعرف بال organic chemistry، ال OH تعتبر عندك strong nucleophile، تعتبر عندك very poor leaving group. فصح احنا ضمن ال fragmentation من الكحولات راح يصير عندنا minus 17، اللي هي ال OH تطلع، لكنه دائما ال most stable fragment انه الكربون تبقى ويا ال OH. فاحنا ايش راح نسمي؟ من راح نقول في حاله الكحولات alpha cleavage، نسويه كانما هو بالاسم alpha cleavage، لكن فعليا شلون نسويه؟ مثل البيتا، يعني ال alpha carbon تبقى ما تطلع. اذا بالكحولات من اقول يتكون عندي oxonium ion، oxonium ion يعني شنو؟ يعني انا عندي هذه الكربون اللي تتصل بال OH تصير بشكل double واخلي positive charge على ال OH. هاي حتعوقوني يا جماعة الرشيد. زين؟ يعني ما اعرف، يعني بس اريد افتهم هذه امررها من جوا او هنا، ليش ما يخلون كهرباء؟ احنا عندنا هنا هذه حاطين بيها كهرباء. يلا. تخيل تاسيس بيوت. لا يلا خطاها، يعني بس السنة اتوقع، بس الجاية. زين، نجي شلون اكتب ال oxonium ion؟ اكتب ال oxonium ion بالشكل التالي: carbon double bond OH. شنو هو ال resonance structure مالت ال oxonium ion؟ انه carbocation OH. فال oxonium ion شلون راح يكون عندك؟ هذا شكل ال oxonium ion وهذا شكل ال oxonium ion. من هو ال most stable structure لل oxonium ion؟ هو تكون ال positive charge على الاكسجين. احد ال fragmentation الاخر اللي هو stable بالنسبة عندنا للكحولات هو ال losing of water molecule. ال water molecule شلون يصير لها losing؟ اكو عندنا عده اشكال راح ناخذها. اكثر شكل اللي هو ال common one انه ال OH طلعت من هالكربون، ال H منين تطلع؟ من ال neighboring carbon. اذا طلعت هنا ال OH، ايش راح يصير عندك؟ ال H تطلع، هذه ال bond تجي هنا، اذا ايش راح ينتج عندي؟ راح ينتج عندنا الالكين. اذا نرجع مرة ثانيه، ايش راح يصير عندنا هنا؟ راح يصير عندنا هنا عملية dehydration، طلعت عندي ال OH. ال H منين تطلع؟ من ال neighboring carbon. ايش تطلع؟ ما تاخذ الاصره مالتها، الاصره وين حتجي؟ هنا. اذا ايش حيصير عندي؟ ال formation of olefin. اذا هسه لحد الان كم fragmentation صار عندي للكحولات؟ oxonium ion. Oxonium ion راسا قبل شلون اجي اكتبه؟ Carbon double bond، يعني انت ايش عندك؟ عندك هذه الكربون مال OH. مهما جاني نوع الكحول، مهما جاني نوع الكحول، راسا carbon double bond OH. زين، احنا هسه اخذنا، قلنا by losing of hydrogen that bonded to OH اقدر ان اسوي differentiation between primary and secondary alcohol from that of tertiary. قلنا بال primary وال tertiary راح تعطيني M minus 1، لانه البروتون اللي على الكربون ال OH حيطلع، لكن بال tertiary ما عندي هذا الشيء. زين، can I classify؟ يعني دكتور، ال signal راح تطلع عندي بال tertiary راح تطلع M minus 1 ولا لا؟ مو signal، تطلع M minus 1، قلتها من البدايه. لا، شنو فرق راح يصير هسه؟ ها، فرقها انه من تطلع هنا بال tertiary، لانه عندك هذا البروتون اللي متصل بالاكسجين حيطلع، او عندك اي بروتون موجود عندك بال CH3 يطلع، لكن نوع ال fragmentation هل هو اذا ينتج عندك due to losing of a proton that bonded to carbon OH؟ لا. زين، نجي عندنا بال primary وعندنا هنا ال secondary وعندنا هنا ال tertiary. ال primary ايش قد قيمة ال base بي؟ شنو هو عندي ال primary؟ هو عندي هذا OH، مو عندنا هذا هو ال primary؟ اذا من راح اجي اكتب ال oxonium ion، شلون حيكون عندي ال oxonium ion؟ هذا راح يطلع double bond positive. زين، اذا ايش راح يكون عندي؟ 16 زائد 1، هاي ايش قد؟ 17 زائد 12 مالت الكربون، ايش راح يكون عندك؟ 29 زائد. 2. اذا 1 و3. اذا ال M over Z مالت ال primary الكحول ك base peak مالته وين راح ينطيني اياها؟ بال1 و3. زين، ال base peak مالت ال secondary الكحول ايش قد حينطيني اياها؟ secondary الكحول يزداد عن ال primary 14، اللي هي عندنا مجموعة CH2، لان احنا عندنا secondary شلون راح يكون عندك؟ يكون عندك هنا مثلا CH3، هنا مثلا CH2، عندك OH. زين، وهنا هذه هنا، يعني شوف شكو، فراح يزداد بايش؟ بقيمة 14. اذا انا عندي ال primary 31 زائد 14، ايش قد راح ينطيني عندنا؟ 45. هذه ال M over Z مالت ال secondary alcohol. دكتورة، هاي 2 9 2. ال H. زين، هسه مو قلنا ال secondary اكثر من ال primary مجموعة methylene CH2؟ نرجع، ال tertiary ايش قد اكثر من ال secondary؟ همينه مجموعة CH2. اذا ال base peak مالت ال secondary 45 زائد ال 14، ايش قد انطاني ال base peak مالت ال tertiary؟ يساوي لك عندك 59. اذا هسه we can differentiate or we can classify the type of alcohol as a primary, secondary, tertiary according to the value of oxonium ion. من اشوف 31، اذا 100% انا اقول primary. اشوف 45، 100% تكون secondary. 59 راح يكون عندنا tertiary. زين، هسه ال 31 تتضمن 45؟ يعني انت من تعد من 1 الى 31 راح توصل ل 45؟ لا. اذا بال chart مال ال primary على الاغلب راح يظهر لك فقط ال 31، لكن الرقم 31 مو هو ضمن الرقم مالت ال 45؟ اذا بال chart مالت ال secondary انت ايش راح تشوف عندك؟ راح يطلع لك هذا ال oxonium ion اللي هو 45. هذا ال oxonium ion يفقد عندك مجموعة CH2، راح يطلع لك 31. اذا بال chart مالت ال secondary الكحول حشوف رقم 45 واشوف رقم 31. نرجع بال tertiary، tertiary يفقد عندك مجموعة CH2، 59 ايش راح تنطيك؟ 45. يرجع يفقد مرة ثانية مجموعة CH2، ايش راح يعطيك عندك؟ 31. اذا بال tertiary ايش راح نشوف عندنا؟ ال 31 وال 45 اثنيناتهم راح نشوف. لاحظ عندك هذا ال chart اللي هو يمثل لك عندك ال primary alcohol. لاحظ هنا ايش موجود عندنا؟ 31. لاحظ هنا مالت ال secondary الكحول ايش موجود عندي؟ 45 هي ال base peak، لكن ال 45 من يفقد لك ال 14، ايش راح ينتج عندك؟ 30 31. نرجع، هذه هنا نتج عندنا ال oxonium ion. نرجع في حاله ال tertiary، ايش موجود عندي بال tertiary؟ راح يكون موجود عندنا 59، 45، وعندنا ال 31. زين، هذا هنا بال tertiary. لاحظ هذه 59، لاحظ 40، 2، 4، 45، 30، 31. زين، في حالة ال primary ايش كم oxonium ion ممكن ينتج عندي؟ بال primary هذه الكربون مالت ال OH، هذه عندي كربون، مثلا هنا عندي CH3 OH، ايش كم oxonium ion؟ واحد. ال probabilities، عافية، مال oxonium ion هي according to the differentiation of the alcohol. اذا بال primary واحد. نرجع لل secondary، انا فرضا عندي secondary بهالشكل، ايش كم oxonium ion ينتج عندي؟ هم واحد، لان هذه identical. لكن لو كانت not identical ايش حينتج عندي؟ اثنين. زين، نرجع على ال tertiary. tertiary كانوا كلهم CH واحد. واحد. سويته C2 H5 اثنين، سويتها C3 H7 ثلاثة. زين، اذا يعني ال alpha cleavage اكسره اكثر من موقع. زين، هذه تنتبه على هيجي شغلات لان ممكن تجيك ك multiple choice. زين. يعني نجي. صيغة السؤال كم oxonium ion هذا المركب؟ لا ماما، انت 60 نقطة عندك multiple choice. اي. 60 نقطة multiple choice، يعني ممكن يقول لك فلان يكون مثلا، يقول لك فلان يعطيك اكثر من oxonium ion، انطانا type of alcohol، unknown alcohol، انطانا oxonium ion at فلان فلان فلان. زين، which one؟ يعطيك ضمن ال probabilities primary، secondary، tertiary، فانت المفروض تعرف. زين، نجي عندنا بالنسبة هنا ايش راح يصير عندنا losing؟ يصير عندنا losing لل water molecule. اذا ال losing لل water molecule حسب ايش؟ حسب عندك وين ال position اللي اسهل يفقد لك ال water molecule. عندنا عده احتمالات، انت اي احتمالية بالامتحان تكتبها it's okay، بس اسهل لك اذا بيها مجال تسوي losing لل water من ال neighboring carbon، هذا اسهل واحد. لكن اذا فرضا ال neighboring carbon ما بي هيدروجين، منين راح نروح نفقد عندنا هيدروجين؟ لا، هذا alpha carbon، قلنا بالكحولات alpha carbon نخليه beta، gamma، delta. اروح اشتغل افقدها الهيدروجين من عندنا من ال delta carbon. لاحظ، راح يتكون عندي هنا هذا free radical، ال H2O من تطلع تاخذ آصرتها وتطلع، فحيتكون عندي molecular ion peak minus 18 اللي هو minus ال water molecule. اذا لحد الان الكحولات تعطيني oxonium ion، الكحولات تفقد 17 اللي هو ال OH، الكحولات تفقد ال water. من تقرا ال mass اقرا بهذا الشكل. بعد عندنا فد شغله كلش مهمة اللي هو اسمه عندنا ال tropylium ion. انا فرضا عندي benzyl الكحول، طيب benzyl الكحول اذا راحت عندنا ال OH وصار عندي هنا CH2، اذا ما صار عندي CH2 راسا ايش راح يتكون عندي؟ tropylium ion. tropylium ion، وقلنا tropylium ion ايش كم مرة نشيل من عنده 26؟ مرتين. زين، صدق شلون جاوبتوا بالمد؟ انا بعد ما صار لحد. مو زين. يعني دكتور مدى كمل بس انا خصوصا اساسي. زين، نجي عندنا بالنسبة هنا النوع الاخر اللي راح يصير عندنا هنا بال losing مالت ال water، من يكون عندي هذا structure، عندي هنا type of benzylic alcohol. Benzylic alcohol يكون عندنا ortho substituted، وال ortho substituted بي عندنا هيدروجين. هنا شلون راح يصير عندنا losing مالت ال water؟ يعني لاحظ، كان عندي موجود بهذا الشكل، هذه هنا CH2، هذه H، هذه OH، وهنا عندنا مثلا CH. شلون راح يصير عندنا هنا؟ راح يصير عندنا بالشكل التالي: OH تاخذ آصرتها وتطلع، يتطلع عندنا H، هذه تجي هنا وهذه راح تجي عندنا هنا. اذا شلون راح يصير عندنا ال structure؟ راح يصير عندنا ال structure عندنا بهذا الشكل اللي هو يكون يعتبر عندك conjugated system، double bond and double bond، only the one sigma bond. نجي عندنا هنا لو انا مثلا عندي شعبه واريد هذه الشعبة اخلي الطلاب يقعدون عقال، اجي اليمن انا اوقح واحد حتى البقية شلون؟ يقول له يخاف. فهنا نفس الشيء، اني كل breakdown لل molecule تحتاج energy. اذا ادي انه اني اسوي losing لل strongest one، اذا البقية بسهولة ايش راح يصير لها؟ راح يصير لها losing. اذا دائما اني من عندي هنا R groups، يعني مثلا عندي هنا methyl، هنا عندي ethyl، مثلا عندي يعني هنا مثلا methyl، ethyl، propyl، منو هي اكبر وحده اسوي لها losing؟ وبعدين اجي اسوي losing لثاني وحده. يعني شوف، هنا سوينا losing مثلا هذه كانت C3، يعني ثلاث ذرات كربون. وراها بقت عندي مثلا هنا بيها ذره كربون واحدة وهنا بيها ذرتين كربون، راح اسوي losing اللي بيها ذرتين كربون. فالمهم اللي تعرفه انه دائما ال largest out group هي اللي راح اجي اطلعها اول مره. عندنا احد انواع الشغلات اللي هي تعتبر characterization للكحولات هو ال McLafferty rearrangement. احنا مو قلنا بال McLafferty كل انواع ال McLafferty راح يطلع عندي ال olefin، ما عدا في حاله الكحول، بالاضافة لل olefin يطلع عندي water. فاذا ضمن ال multiple choice يجيك the resulted compounds او قصدي the original compound due to McLafferty rearrangement، it result the elimination of ethylene plus water. من تشوف ويا الالكين ده يطلع عندك water؟ زين، هذا كحول؟ معناها زين، اذا يعتبر ال McLafferty rearrangement characterization للكحولات، لان فقط في حاله الكحولات يفقد عندك ال water بالاضافة للاثيلين، البقية لا، كلها يفقد لك بس اثيلين. شلون راح نجي نشتغل ال McLafferty rearrangement؟ alpha carbon، beta carbon، gamma carbon. احنا مو متعلمين دائما نشتغل ال McLafferty على الجاما؟ من جينا على ال oxonium، مو قلت لك ال alpha carbon تعوفها وتروح تشتغل على ال delta carbon؟ هنا نفس الشيء. اذا هذه ال alpha carbon، beta carbon، gamma carbon، delta carbon، نفس ال process اشتغلها. هاي دكتور مطر، وين نجي نشتغلها؟ نشتغل عندنا تنتل من عندك كحول، يقول لك عندك McLafferty rearrangement. اذا اول characterization الى انه بالاضافة لل losing of olefin، ايش راح يحصل لك عندك؟ water. خلص، water، olefin، اذا ال original compound. شلون اجي اشتغلها؟ اعوف الجاما، نفس الشغل الاعتيادي، بس بدل ما اجي اشتغله على ال gamma carbon اشتغله على ال delta carbon، يعني كانما كربون رقم 4، يعني مو هذه نعطيها رقم 1، 2، 3، اجي على رقم 4. نفس الشيء، الهيدروجين راح يروح عندي على ال OH، من الهيدروجين راح لل OH، ايش راح يصير عندي بشكل H2O؟ H2O تطلع، الآصرة تجي هنا، وهذا هنا راح يتكون عندي ال double bond وينتج عندنا هذا ال resulted compound. اذا دائما في حاله الكحولات من اجي اتكلم عن McLafferty rearrangement اشتغل على الكربون رقم 4، ما اجي اشتغل على الكربون رقم 3. احد هذه من نعطيك امثلة هيجي محلوله، هذه تدير بالك عليها. نشوف شغلات محلوله، يعني انت لا تروح تطلع بيكات، ماكو. اقرا هذا زين. هنا بهالحالة شو يقول؟ يقول لك انه انت عندك هذا المركب يعطيك M over Z equal، مثلا يقول لك 88، يقول لك 70، يقول لك 55، give the chemical structure that corresponding to each of M over Z value، او ما يقول لك give the chemical structure، write the equation. من اقول لك chemical structure بس تنطيني structure، اقول لك equation يعني ب equation. طبعا انتم الاجابة مالتكم راح تكون يعني اغلبية 90% على الدفاتر، فتعلم اخر ورقة بالدفتر اكتب عليها مسوده، خليها مسودة لك شهر زين، والاجابات انقلها بشكل مرتب على يعني مكان مالت الدفتر. حسب. اذا نعم. الوقت ما يكفي خاف. يعني انتم اذا كفاكم كفاكم، ما كفاكم عادي، بعد ما نعرف. يعني انتم 100% عندك 60 نقطة multiple choice، يعني هاي بتهين منها، البقية اربع اسئله. زين، المهم اذا هسه بالنسبة عندنا هنا اول شيء راح اجي احسب ال molecular weight. molecular weight ما اجي احسب ايش كم كربون واضربها في 12 واحسب ايش كم هيدروجين، لا، هذه طريقه يعني تاخذ منك وقت. ببساطة كل CH3 15، كل CH2 14، كل CH 13، اذا ايش كم CH3 عندي؟ 2، هاي 30. زين، هنا ال CH2 2، 28، 30 و 28 ايش قد؟ 58، واضيف لها ال 13. 13 و17 30 58 و30، راسا ايش طلع عندك؟ 88. فاعتمد على هذه الطريقة السريعة انه تحسب ال molecular weight. 88 ناقصا 70 معناها ايش تطلع عندي؟ water molecule. شلون نطلع ال water molecule؟ ابسط طريقه من هنا وال neighboring، يعني راسا وين اجي اشتغل؟ OH من هنا، H من هنا، اذا حيصير عندي double bond مثل ما موجود عندي. الشيء الثاني شيء يقول لي؟ يقول لي اريد 55. من تشوف بالكحول، علمني تشوف بالكحول الفرق بين ال molecular ion peak وال fragment اللي رايده 33، معناها تطلع water وتطلع عندك المثل. راسا من تحسب الفرق 33 اعرف لازم انت شو تشيل؟ تشيل water وتشيل وياها شنو؟ المثل. انت اذا عندك هنا ال M زين ناقصا ال peak اللي انت رايدتها يساوي لك 33، اذا معناها من هنا ايش راح نجي نشيل؟ water و CH. زين، عندي water 18، ال C ايش قد هذه؟ CH 2 14 و14، ايش قد 14 و14؟ 28، ايش قد طلع عندي؟ 46. اذا من يقول لي الفرق بين ال M وال peak اللي اريدها يساوي لي 46، معناها لازم شو اشيل؟ ميثيلين، قصدي اشيل عندي ال ethylene plus water. وين عندي ال reaction اللي اشيل بيه ال ethylene وال water؟ معناها اروح شو اسوي عندي؟ McLafferty rearrangement. واضحة؟ اذا من اشوف الفرق بين ال molecular ion peak مالت الكحول وال peak اللي انا دا اريد احصلها، اشوف ناتج الطرح 33، معناها اشتغلها بهذا الشكل. اشيل water اول مرة وبعدين اشيل الميثانول. من اشوف الفرق 46 يعني لازم اطلع water واطلع عندي ال ethylene، water و ethylene راسا شو يخطر ببالي؟ McLafferty rearrangement. زين، هسه عندنا هنا شلت ال water، مو قلنا 33 لازم اشيل عندي ال methyl group؟ اذا احنا من اريد ال peak ال 33 يا اما ارجع على ال original 1 اشيل من عنده ال water واشيل من عنده ال CH 3، او الاسهل انا مو عندي هذا ال fragment ال 70، اقول 70 ناقص ال 55 ايش قد الفرق؟ مو 15؟ زين، اذا اشيل CH 3، CH 3 اذا كان هذا ال continuous اذا هذه ال branching، واذا هذه continuous هاي ال branching، فارجع من هذا اشيل CH 3 راح ينتج عندي هذا ال carbocation ما دام conjugated ويا ال double bond، اذا راح يصير عندي resonance، فمره ال positive charge هنا ومرة ال positive charge تكون عندنا بهذا الجزء. نجي اذا عندنا ال pentamer، ايش كم نوع من ال pentamer عندي؟ عندي primary، عندي secondary، عندي tertiary. شو اسمه اللي؟ pentanol. ال pentanol. penta؟ penta يعني خمس ذرات كربون. أنا عندي ال pentanol، ال pentanol شلون أجيب؟ primary 1 2 3 4 5، secondary 1 2 3 4 5. إذا أخلي هنا ال OH هذا secondary، وإذا خليت هنا ال OH همينه secondary، وال tertiary اللي هو راح يكون عندنا بهذا الشكل والبقية التكملة مالته. زين، اذا من عندي primary، لا بال primary ايش يقول لي؟ شنو هي ال peak ات اللي موجودة عندنا بال primary؟ لاحظ هنا ايش يقول لي؟ لاحظ ايش ناطيني؟ 87، تجي تشتغل على 87 شغلك كله غلط. فانت من عندك كحول ونعطيك chart، ولو احنا ما خلينا بالاسئلة chart بس ما ندري غيرنا قد يخلي. زين، اذا اكو chart والمركب كحول ونعطيك ال chemical formula او ال chemical structure احسبها. زين، لانه من هو اللي يطلع عندك ال most appearance one؟ مو ال molecular ion peak. N minus 1. عافيه، n minus 1. اذا راح نجي هنا اعتيادي، 88 ناقص 70 عرفنا شلون نشتغل، ناقص 55 عرفنا شلون نشتغلها. زين، اطرح لي 88، اطرح لي 42 من 88، ايش قد الفرق بيناتهم؟ 46. 46. اذا راسا شنو عافيه، راسا حتى ما اضيع وقت وافكر شو اسوي، احفظها بهذا الشكل. زين. دكتورة، هو احنا مو قلنا ال n minus 1 المفروض يطلع واضح ال signal مالتها؟ ايه، يا واضح. فاذا يعني. تيجي تشتغل على 87 شغلك كله غلط، فانت لازم شنو؟ على 88. اي. إيه. فانت احسن شيء ما دام عندك ال chemical structure احسبها. اي. زين، نجي عندنا على ال secondary. هذا سنة من السنين اقترحته واجا بالوزاره. زين، المشكلة عندي بال secondary، انا عندي نوعين من ال secondary كحول. طيب، اي نوع موجود عندي؟ موجود عندي هذا النوع اللي بهالشكل يكون، زين، او موجود عندي هذا النوع بهذا الشكل، هم اثنيناتهم secondary. زين، لاحظ عندك هنا اللي هسه كتبناه على السبوره، شلون اقدر انا اميز بيناتهم؟ هسه من مكتوب على السبوره شلون اقدر اميز بيناتهم؟ ببساطه. بالتسميه بس. لا لا، مو بالتسميه. هذا secondary، هذه CH3، هذه C3، هذه هنا C2H5، هذه من هنا C2H5. قلت لك اول fragmentation للكحولات شرحت لك اياه هو شنو؟ من على شو اسمه؟ Oxonium، تمام؟ طيب، من هذا identical ايش كم oxonium ion راح ينتج؟ واحد. لكن هذا not identical ايش كم واحد؟ حينتج عندنا اثنين. لا. زين. لا، اثنين. 63. ايش ما نطلع. زين، نجي عندنا بالنسبة لهنا، طبعا انا بالوزاري سويت بي فد لوحه، ايش قلت لهم؟ قلت لهم secondary pentanol، وبين قوسين كتبت ال molecular weight 88 has two isomers، وانطيته هذا ال structure الفوق مالت ال isomers. زين، انطيته ال structure الفوق مالت ال isomers، فالطلاب ايش قالوا؟ قالوا يا هذا احنا على الاخير. زين، فالطلاب ايش قالوا؟ قالوا يا احنا هذا الشرح مالتنا اي كلها راح تاخذ. قالوا السؤال بيه غلط. انا من ناطيتك بين قوسين ال molecular weight 88 وناطيتك هذا ال structure، احسب هذا ال structure ايش قد اكثر من ال 88؟ حيطلع لك اكثر من 30، معناها ايش كم CH3 لازم تشيل؟ مرتين. يلا تجي تشتغل. فمثل ما قلنا هو راح يصير عنده ال fragmentation الاعتياديه، ال losing مالت ال OH وال losing مالت ال water، لكن لاحظ هنا ايش كم oxonium ion راح نحصل عندنا؟ 2 oxonium ions، لكن في هذه الحالة ايش كم oxonium ion حنحصل؟ يكون oxonium ion واحد. وعندنا ال tertiary مثل ما قلنا حسب ال R group، يعني لاحظ هنا ال R groups اثنيناتهم identical، اذا راح احصل 2 oxonium ions، لان هذه اشتغلها مرة واحدة واحصل بقية ال fragmentations. يعني اي كحول يجيك تشتغل عليه ال type of fragmentations مالته اللي هي شنو؟ Oxonium ion، losing of water، يصير عندك ال formation of tropylium ion اذا كان عندك ايش؟ كان عندك شكل بنزين. عندنا ال McLafferty rearrangement، losing of OH group. زين، كل هذه تجي تشتغلها عليه. يعني لاحظ هسه هذا primary راسا oxonium ion بالواحد. نجي على الفينولات. الايزومر انت نطيتي ايزومر. اي. اول خطوة سويتيها حسبنا ال molecular weight. الواحد هو اثنيناتهم ال molecular weight مالتهم متشابه. الواحد من عندهم راح نحسب ال molecular weight. هو متشابه ما دام isomer molecular weight متشابه. Okay. بس وين الاختلاف؟ ماما، انت ترسمين ال structure، ارسم هذا ال structure وهذا ال structure. انا مو oxonium ion اجي اكسر بهالشكل. اذا من عندي هنا C 2 H 5 وعندي C 2 H 5، اذا كسرت من هنا او كسرت من هنا مو نفسه؟ اذا واحد. لكن هذا اذا كسرت من هنا ال oxonium ion الناتج يختلف انه اذا كسرت من هنا. ايش كم oxonium ion هنا حينتج عندي؟ اثنين. عندنا بالنسبة للفينولات هذه يعني ما مطلوبه من عندك شلون تصير، بس حتى يعني تفتهمها انه اول شيء راح يصير عندنا هنا عملية transferring للبروتون وينتج عندنا هذا ال structure، وبعد ما يصير عندنا transferring للبروتون راح يصير عندنا losing للهيدروجين. شنو هي ال major role لل fragmentations مالت الفينولات؟ انه يصير losing لل carbonyl group ويصير losing عندك لل 29 اللي هي مقابله لل aldehyde group اللي هي C double bond O H. اذا بالنسبة عندنا للفينولات صار عندنا هذا ال structure، بس حتى افهمك هذا شلون طلع عندك، يعني انا كنت ابغى منك بس حتى للفهم. هنا من يطلع عندي الهيدروجين حيصير عندنا هنا بشكل free radical. اذا شلون راح يصير عندنا؟ عندنا هذه ال bond، هذا الالكترون ويا الكترون من bond ايش راح يكونوا؟ carbon carbon bond اللي هي، وهذا الالكترون الثاني حيرجع عندي على هذا الكربون فيصير عندي بهذا الشكل. فهنا ايش راح يصير عندنا؟ تطلع عندنا ال CO، راح يتكون عندي هذا ال fragmentation، بعدين تطلع عندي ال H وينتج عندنا هذا ال fragmentation الاخر. زين؟ اذا ايش كم fragmentation طلع عندنا؟ لاحظ طلع عندك رقم ال 93، طلع ال 66، طلع عندك ال 65، وال molecular ion peak لحد الان ايش كم fragmentation عندك؟ اربعة. انا اريد خمسة. خامس منين اجيبه؟ اريد خمسة. ال ion molecular peak مالتي نفسه؟ نسمة دكتور حسبناه. حسبناه. نسمة دكتور CHO مالت اللوخ، يعني ليش طلع CO بعد؟ بال tropylium ion مو قلنا من خماسي 7 يسوي الى خمس fifth وبعدين تصير tri. طب هسه انت مو نتجت عندك fifth؟ اي يصير ثلاثة. يعني هذه مو يعني specialized لل tropylium ion، لا، وين ما تتكون عندك نفس ال ring اللي هي ال 65 مالت ال tropylium ion تكمل عليها الشغل عادي انه تحولها الى ل tri. اذا نجي عندنا هنا هذا سؤال جدا للطلاب. ايش قلت لهم؟ قلت لهم the following compound undergoes the formation of two intermediates. Which one? Mention them. Which one is more stable and explain why. ايش راح يصير؟ هنا عندنا احد امرين. هو حيصير losing، يا losing لل methyl group يا losing للبروتون. اذا صار losing لل methyl group هذه حتصير عندك بشكل CH2 positive. واذا ال CH3 group بقت مثل ما هي حيطلع بروتون. البروتون منين يطلع؟ ما يطلع من ال terminal methyl group، راح يطلع من ال CH. لاحظ هنا شو تكون عندك؟ Benzylic position. هنا تكون عندي benzylic position؟ لا. اذا منو راح يعطيني ال tropylium ion اللي هو يكون stable؟ من يصير عندي losing لل methyl group as a free radical. اذا تنتبه من يجيك يجي سؤال تجاوب بهذا الشكل انه انت اما يصير عندك losing لل methyl group as a free radical اللي راح يتكون عندك substituted benzylic carbocation اللي حيعطيني tropylium ion، بينما من راح تفقد عندك ال H ما راح يعطيني tropylium ion. لاحظ شنو هو ال tropylium ion اللي نطاني؟ احنا مو قلنا ال tropylium ion اكثر شيء يكون عندك بشكل 91. زين انا عندي هذا ال tropylium ion هنا صارت بي OH. ايش؟ زين هذا ال tropylium ion. هسه احنا راح تيجي تقعد ال OH، ال OH مو راح تيجي تقعد بمكان ال H. اذا شلت ال H ال 91 ايش صارت؟ 90 زائد ال 17 107. زين اذا بدل ما ادخل OH ادخل CH3 ايش راح يعطيني؟ همينه 91 اوخر من عندها ال H زائدا 15 يكون عندنا 105. واضح شلون؟ هذا اللي نسميه عندنا، شوف، انطاني substituted tropylium ion، وبعدين شو انطاني؟ انطاني ال tropylium ion نفسه. دكتورة، زين، من اللي يحدد more stable؟ بيس بي. انت عندك tropylium ion unsubstituted وعندك tropylium ion substituted by OH. لو OH شنو هي؟ donating لو withdrawing؟ OH donating group، زين؟ فاذا ال OH شنو هي؟ factor تسوي destabilization لو factor لل stabilization؟ factor يزيدك من ال stability، زين؟ فاذا اللي يكون عندك بال OH هو ال most stable، زين؟ عندنا هنا عندي orthocresol، metacresol، paracresol، كلها راح تعطيك نفس الشيء. اذا بواسطه استخدام ال mass I cannot differentiate between ortho، para، metacresol، ولا اقدر ان اميز بين ال cis وال trans، زين؟ اذا هنا بكل الاحوال، يعني انا عندي هذا ال structure، هذا شلون اقدر اشتغل هذا ال structure؟ عندي هنا OH، لا، هنا عندي OH، هذا عندي OH وعندي هنا CH. اطلع ال H، ايش راح ينتج عندنا؟ هالشكل OH وال C، طبعا هذه اسوي بشكل molecular ion، زين؟ صعدتي مكانه. وال CH. صعدتي مكانه. طلعت لل H. لا، تكرر مكان ال C. نعم، CH، زين؟ اذا بهالحاله ايش راح ينطيني هنا؟ حينطيني substituted عندك tropylium ion، واكمل عليه ناقص اول 26 يعطيني بشكل ال fifth، وبعدين ناقص 26 الثانيه يعطيني بشكل tri، كلهم يكونون substituted، زين؟ ال route الثاني اللي احله شنو؟ مو تكون عندي بهالشكل، اطلع ال OH، اذا ايش راح ينتج عندي؟ ينتج عندي بهالشكل اللي هو بنزين. شنو عنده مره واحده؟ اذا ايش راح يعطيني بهالحاله؟ unsubstituted tropylium ion. فشوف من هذا المركب ايش كم peak تقدر تطلع، يعني انا هسه من هذا راسا هسه اقدر اطلع سبعه fragment. اول fragment molecular ion peak، ومن ال tropylium ion ال substituted ثلاثه، و tropylium ion ال unsubstituted ثلاثه، هاي ايش صار عندك؟ صار عندك 7. اذا دائما من عندي هنا benzylic position وعندي بال ortho position احتمال انه يصير عندك losing لل H، نشتغلها مثل ما سويتها قبل شوي، انه ايش راح يصير عندك؟ OH تاخذ آصرتها وتطلع، ال H يطلع بدون آصرته، هذه تجي هنا وهذه حتجي هنا وحيتكون عندك هذا ال structure. دكتورة. ابسط. بس هذا افتهمناه احنا كل زين، بس القصد من تحوليه ال molecular ion peak، مو المفروض قلتي انها تتنقص عليه؟ أي. يعني المفروض انه ما حسوي هيك على اقواس، مو صح؟ اني هسه هو بدي صح، اشرح بس لك. اعرف. بدي اشرح لك، وقتي ضيق لان بالضبط. بعد لي chapter مال UV. بس أبي أتأكد صح فمو ولا كل لا؟ وحده ارجع. ما احنا خلاص انتهينا، قلنا هاي تاخذ ايش كم درجه، لكن ال most بتاكد فقط. اي ماما، ال most correct. دكتورة، هسه البنزين هناك نكمل بعد هناك البنزين؟ نعم. البنزين هناك هم يطلع من عنده؟ إيه، ما حكيناها بال tropylium ion، طبعا يطلع عندك 77 و 78 وتطلع من عندها ال 51. ما حنرجع، يعني ما حنكمل، بعد عندي chapter ال UV. ابسط المركبات اللي تشتغل عليها بال mass هو الايثر، يعني المفروض يجيك سؤال عن ال fragmentation من ايثر درجه كامله، زين؟ شلون نجي نشتغل عندنا على الايثر؟ ببساطه شلون راح نجي نشتغل عليه؟ بشكل اسوي alpha cleavage واسوي beta cleavage، خلاص. بمعنى ايش؟ انا عندي هذا الايثر، زين؟ مرة اجي اسوي عندنا ال alpha cleavage. Alpha cleavage يعني هذه كلها طلعت، اطلع هذه بشكل free radical، اذا هذه حتكون عندي كلها بشكل carbocation، واسوي switching. واذا كانت هذه مثلا عندي هنا CH3 وهذه غير شكل، مره اطلع هذه ال alpha group ومره اطلعها. خلصت الالفا، اجي اشتغل على البيتا، اجي هذه الاكسجين، هذه الالفا اكثر من هذه، مره اكثر من البيتا من هالجهه ومره اكثر البيتا من الجهه الثانيه، خلص عندي الشغل. يعني اني عندي بهذا الشكل. هذا عندنا ال etheric compound. شلون اجي اشتغل؟ ابسط شيء، من هنا اجي اكسر واجي اكسر من هنا همينه، ويطلع عندي هذه ال fragmentation. اوضح لك اياه اكثر بالمثال هذا اللي شارحيه عندنا هنا. بعدين ارجع له. عندنا مثال اجى بالوزاري فحتى اشرح لك اياه. هذا سنة من السنين جبته واجى بالوزاري. زين؟ قايل لهم انه انت عندك انون، وهذا الانون من سوينا له ال mass شو انطاني؟ انطاني هذه ال fragmentations. شنو هي ال probabilities مالت المركب اللي موجود عندك؟ يا اما يكون عندك ايثر ونعطيك ال structure مالت الايثر، او يكون عندك alkyl halide، مرة بشكل كلور، مرة بشكل عندنا البروم. زين، تعال كلام، تعال كلام. زين، نجي عندنا نشتغل عليه. بس هو وين المركب الرئيسي يعني؟ قلنا unknown، قلنا unknown، من يكون unknown قلت لك unknown، وال probabilities اللي موجودة يا اما يكون بشكل ايثر او بشكل alkyl halide، اللي اما بروم او كلور. زين، بالنسبة عندنا لل halide، من يجيك fragmentations ب halide شلون نجي نشتغل؟ عندنا كربون halide، اي نوع من ال halide؟ اجي اشتغل اول مرة شلون اشتغلت بالكحولات، سويت ال oxonium ion، هنا نفس الشيء، اجي اكسر هاي تتكون عندي هالشكل، وبعدين يصير بيها عملية resonance، تصير عندي هالشيء. هذا اول fragmentation. ال fragmentation الثاني شنو؟ انه ال X تطلع. زين، اذا نجي نطبق هذا الكلام اللي حكيناه هسه عليه، نجي انا ايش موجود عندي اول probability؟ قول لي هذا اول شيء احسب له ال molecular ion peak. ايش قد ال molecular ion peak؟ 43. موجودة 43؟ اي موجودة. زين، نجي هنا هذا قصدي ال molecular ion peak 43، 78 او 80. molecular ion peak اول شيء اجي اسوي شنو؟ اشيل ال Cl. احنا مو قلنا احد ال fragmentations لل alkyl halide انه ال halide يطلع؟ ال Cl حتكون عندك احد احتمالين، يا 35 يا 37. ما حد يستعمل لي 35 ونص. الارقام مثل ما موجودة عندك بالجداول تستعملها. تستلم الاسئلة وياها كل ال tables مالت ال IR NMR، سواء كان H او كربون 13 وكل ال UV وما يتعلق بال mass كاملة عندك ال tables. اذا هنا ايش راح يصير عندنا؟ الشيء اللي راح يصير عندي تطلع ال Cl. اذا راح اقول 78 ناقص 35، او اقول 80 ناقصا 37. تنتبه الى هذه النقطة، من تستخدم ال isotope تستخدم ال peak مالت ال isotope. يعني ما يصير اني اجي اقول 80 ناقصا 35، غلط، لان ال 80 ناتجة من ال 37 وليس من ال 35. نتج عندي 43، 43 موجود. شنو ال another fragmentation بالنسبة عندنا لل alkyl halide؟ قلنا انه يصير عندي مثل كحولات كربون double bond مع ال halide. شنو طالي؟ يا 49 يا 51. موجود عندي 49 و 51؟ لا. اجي في حاله البروم نفس الشيء، البروم شنو عندك؟ يا 79 يا 41. اشيل البروم ينتج عندي 43 موجود. زين، هسه اجي اكسر من هنا، كسرت منها او كسرت منها identical، كسرتها نتج عندنا ال oxonium ion 107 او 109. موجود عندي 107 و 109؟ زين، اذا ما باقي عندي الا اقول 100% ايثر. انطيك evidence انه موجود عندي الايثر. شلون راح اجي اشتغل الايثر؟ باوع شلون اشتغل. اجي اسوي عندي alpha cleavage. انا عندي هذه ال R group not identical الى هاي ال R group. اذا كانت identical معناها اشتغل على جهة واحدة، not identical اشتغل على هذه الجهة وعلى هذه الجهة. اذا alpha cleavage كالشكل المعتاد مو شكل الكحول، ال R group قلنا شو نسوي؟ طلعت. اذا هسه هذه طلعت ال R group، نتج عندنا قيمة اللي هي 43. طلعت عندي هذه ال R group نتجت عندي قيمة اللي هي 57. 43. رقم 57، اثنيناتهم موجودين ضمن الارقام، بالاضافة للرقم مالت ال molecular ion. قلنا شنو ال another fragmentation اللي نشتغل بالايثرات؟ واشتغلنا الفا، هسه شنو نشتغل؟ ال beta. ال alpha وطلعنا ال alpha carbon، ال beta ال alpha carbon تبقى. فاذا اجي هذه ال alpha carbon، هذه البيتا وهذه البيتا. اذا يا اكسر منها او اكسر منها، identical، مو مشكلة عندي. راح تطلع عندي ال peak اللي هي مساوية لل 101، اللي هي ضمن الارقام الموجودة عندي. ارجع هنا، هذه الفا، اذا هذه عندي البيتا او هذه عندي البيتا. اكسر من هنا واكسر من هنا، يا هي اللي تنتج نفس الرقم اللي موجود عندي بال table هو الاخلي. زين، ايش نتج عندي هنا؟ 87 موجود عندي ضمن الارقام. اذا يجيك ايثر المفروض درجه كاملة تاخذها، لانه ببساطة قلنا ايش نشتغل؟ اول molecular ion peak alpha، يعني ال alpha carbon نطلعها، beta ال alpha carbon نبقى. زين، هذا المفروض درجه كاملة تاخذ عليه. دقيقة بس خلي ارجع دقيقة ماما، بس خلي ارجع للاصلي. زين، اي زين هنا. سمعت الالفا والبيتا وبعدين طلع لنا molecular ion peak، لازم موجود في ال table مالتي، يلا ابقي ويطلع، يعني معناته هذا حديث. اي شيء ما مذكور ضمن المطلوب لا تبقيه. تكتبيه صح point 1 ما تاخذ، تكتبيه غلط تنقص. زين، وبعدين بال organic chemistry سامعين شيء اسمه acetal ketal؟ يعني يعني بس ماشي. شنو عندنا ال acetal وشنو هو ال ketal؟ اذا acetal يعني ال original compound كان aldehyde. Ketal ال original compound كان عندي شنو هو؟ كيتو. اذا راح يكون عندي شنو؟ المهم عندي اثنين OH، قصدي OR. مرات اروح على ال NMR لانه بالاهليه NMR، كليتنا UV، عندكم mass، فيعني كل ساعة. زين، اذا هنا هسه بس جاوب، اذا هسه ضميت هذه ال OH، قصدي ال OR، يصير ايثر. ايثر، واذا رجعت ضميت هذه ال OR هم. زين، هسه من يجيني هذا المركب بالامتحان ويطلب من عندي ال fragmentation، اجاوب عليه صح لو غلط؟ كل اللي اسوي شنو؟ اطلع واحدة من ال OR، يعني هسه كانت عندي هذه ال OR OCH، كانت عندي OC2H5، او كانت هذه OCH3 ب OCH3. اذا هنا مرة واحدة اطلع هذه OCH3 والباقي اكمله كانه ما عندي ايثر. هنا عافية مثل ما قال، مرة اطلع هذه واكمل على هذا على اساس ايثر، ومرة الاخرى اطلع هذا واكمل الباقي على اساس هو ايثر. لا، هاي تسوين ال original compound، يعني كانما انت من عند اللي هي acetal وال ketal تطلعي لك ال ether compound وتجيني تكملين عليه نفس ال ether. Alpha cleavage وعندك ال beta cleavage. ال aromatic ether شلون نجي نشتغل على ال aromatic ether؟ راح نجي نشتغل عليه بالشكل التالي. زين، نشتغل عليها عندنا بالشكل التالي. راح يطلع عندنا CH، ورا ما طلعت عندنا CH3 راح يصير عندنا losing لل 28 اللي هي ال C. زين، طالب يقول لي CO من جبنا احنا؟ يعني 28 معناها C double bond O اللي هي 12 و16. زين، اني عندنا هنا C double bond O؟ ما عندنا C double bond O. بس تتذكر، واشك ان تتذكر بال organic chemistry انت ايش موجود؟ موجود عندك هذا الشكل اللي هو عندنا enol form. Enol form شو يصير بيه؟ يصير بيه عملية tautomerism. Tautomerism يعني شنو؟ يعني هذه ال H تجي هنا وال double bond تجي هنا، فايش راح ينتج عندك؟ C، هذه ال H تكون هنا اللي هو عندنا keto form. زين، فاذا ايش صار عندنا هنا؟ انا صح بديت ما عندي carbonyl group، لكن عندي enolic structure لو ما عندي enolic structure؟ اجي اباوع، carbon double bond carbon تتصل باكسجين، اذا خلاص راح يصير عندي عملية ال tautomerism تنتج عندنا CO. ما دام نتج عندي carbonyl group، اذا ال carbonyl group طلعت، شوف ايش نتج عندنا. خلاص، من نتج عندنا هذا، شنو ال peak اللي راح تطلع عندنا؟ 39 المفروض. عفوا. زين، الشيء الاخر انه ممكن انه يصير عندك losing the CH2O. CH2O معناها هذه ال group كلها تطلع. زين، ويصير عندك transferring لل hydrogen الى ال ring، تنطيك 78. ورا ما انطتك 78 تنطيك 77، وال 78 و 77 وراها لازم ايش تنطينا؟ 51. اذا يصير عندنا losing الى هذه ال group. لاحظ ايش يقول لك؟ CH2O. من يقول لك CH2O؟ يعني مو CH3O. CH3O معناها شنو عندك؟ لازم تطلع 31. هنا دليل من عندك تطلع عندك 30، 14 و16 30. اذا وحده من الهيدروجين لازم ما تطلع، تبقى ويا الحلقه. اذا وحده من الهيدروجين راح نبقيها ويا الحلقه. وراها راح تفقد الهيدروجين، ترجع من 78 الى 77، تفقد 26، راح تعطيني عندنا ال 51. زين، نجي عندنا الى شغله مهمة وهي ال McLafferty rearrangement. شلون يصير عندي McLafferty rearrangement في حاله الايثرات؟ زين، شلون يصير عندنا ال McLafferty اي هذا rearrangement؟ لازم بي. لا، احنا مو نشتغل اعتيادي، قلنا بس في حاله الكحولات اروح اشتغل على الكربون رقم 4 اللي هي ده. هسه هنا ايش نشتغل؟ مو طالب يقول لي مو انا ما عندي كربون، لا، المهم انت عندك بال position مالت الجاما عندك carbon contain hydrogen. اذا هذه alpha atom، هذه beta atom، وهذه الجاما. اذا بالشكل الاعتيادي، تتذكر من شرحنا قلت لك حتى لا تخربط، تصور واحدة من ال carbon double bond carbon اللي قريبه من الجاما كانما اكسجين، فاذا هذه الهيدروجين هنا، هذه الاصل. دكتور، هسه ال functional group وينها؟ ال functional group هنا؟ نعم. ال functional group وينها؟ ايثر، شنو هي ال functional group؟ اعرف، اذا اعتبرناها ال O، هسه alpha beta، ال gamma وين؟ نعم. اذا اعتبرناها هي ال O functional group، alpha beta، ال gamma وين؟ ال functional group اللي هي عندك الاكسجين. اي. زين، هنا من هو اللي يسبب عندي ال McLafferty rearrangement؟ الاكسجين تريد ال McLafferty rearrangement لو ال ring؟ ال ring طبعا. لاحظ، ال ring بيها deficiency. ايش راح ينتج عندنا هنا بالاخير؟ راح تنتج بشكل phenol، يعني من بيها deficiency الى substituted by electron donating group. زين، فمنو هي اللي تسوي power انه حتى يصير عندنا ال McLafferty rearrangement؟ مو الاكسجين، اكسجين هي ال active group بال ether. وهي بالحقيقة ال OR هي ال active group بال ether، لكن من هي ال active atom ضمن ال OR group؟ هي الاكسجين اعتيادي. زين، اذا منو هنا اللي يسوي له orientation لل reaction يمشي لك بشكل ال McLafferty؟ مو الاكسجين، ال ring، حتى توصل الى ال more stable state. كل زين. فهنا نتج عندنا ال McLafferty rearrangement. تنتبه، اذا جبت لك هيجي structure وانطيتك fragmentations، ال fragmentations اللي انطيتك اياها بين ما تيجي تشتغل على ال ether compound ما تطلع، معناها ال fragmentation وين تروح تشتغلها؟ على ال phenolic compound، تكمل كانما انت عندك phenolic structure. زين؟ نعم. اذا انت انطيتك هذا ال structure وطلبت من عندك ارقام مالت ال fragmentation، وهذه ارقام ال fragmentation ايش قد انت تحاول تطلعها من ال structure مالت الايثر. خلص، الايثر شنو شغلها؟ سويت alpha cleavage، سويت ال beta cleavage، وخلص، بعد منين تطلع لي بقية ال peak ات؟ تنتبه انه الناتج عندك شنو هو؟ فينول. اذا اروح اكمل ال fragmentation على ال fragment اللي ناتج عندي كانما انا عندي مركب اللي هو الفينول. دكتور، هو وين الفرق بين؟ اللي مهم عندنا شنو؟ ما مهم عندي شنو هي الالفا، ما مهم عندي شنو البيتا. وحكيت الطلاب انتبهوا، يعني انتم تدخلون واحد يعيد الكلام وهو ذاكر، يعني شوية كنك ويا الاستاذ. عندك هذه المهم عندي ال gamma position يكون gamma carbon contain gamma hydrogen. الهالوجينات هاي شرحنا الهالوجينات شلون يصير ال fragmentation ويا المثال اللي شرحنا. نجي على الالدهايدات.